فخة سعرها 5000 دينار. مال شنو هاي؟ الكل تعرفها. تمام، خلينا نفتحها ونشوف. هاي تخليها جوا الولف، يقعد بمكان الولف. هاي تفتح بيها هالطريقة، هاي تخلي ودق دق فوق، احسن ما تروح تجيب لك لقمة 10، لقمة 22 وتفلش لك الكور كله. تيجي هذا الجزء الثاني، هذا ثبت بيه، شوفه يجي هيك متحرك، ثبت بيه. شغلة نظامية وسعرها رخيص 5000 دينار، احسن ما تروح تفلش الكور. وبالظهر مالته يجي هاي اللي تفتح الزنجيل، اي زنجيل عندك، مال فراشة، مال ماكس. هاي الفخة اللي تو هسه طلعناها، هاي وهاي الفخة مال الزنجيل. انا اشتريت هسه هاي اللي بالنص، بقت هاي وهاي، اما اسوي لكم فيديو عليها وتدللون.